طيب بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد. فيديو جديد وبلاي ليست جديدة هنبدأ نتكلم فيها عن السوبا بيز في فلاتر. طيب ايه هي السوبا بيز وايه هي البلاي ليست او ايه الكونتنت بتاعنا في البلاي ليست؟ البلاي ليست هي بلاي ليست مختصرة عبارة عن 5 فيديوهات هنتكلم فيها على التوبكس اللي انت هتشوفها قدامك دلوقتي، اللي هي عبارة عن الفيديو الأول هنعمل فيه السيت اب بتاع السوبا بيز، ازاي نعمل انستوليشن وازاي نكونكت السوبر بيز بتاعتنا كباك اند في فلاتر بروجكت بتاعنا. تاني فيديو هنتكلم عن الاوثنتيكيشن بانواعه سواء الساين اب او اللوجن. تالت فيديو هنتكلم عن الكراد اوبريشنز بشكل عام، الكريت والريد والابديت والديليت زي البلاي ليست اللي احنا عملناها قبل كده عن الفاير بيز. اول بلاي ليست انا عملتها في التشانل عندي كانت عن الفاير بيز، تقريبا كان فيها نفس الكونتنت اللي هيتشرح النهارده، بس كان تطبيق على الفاير بيز. الفيديو ده او البلاي ليست دي هنطبق فيها على السوبر بيز. الفيديو الرابع هنتكلم عن الريل تايم سبسكريبشنز او الستريمز، ازاي تطبق فكره الشات ان انت تعمل ريل تايم بمجرد ما تبعت المسج تلاقي ان هي تعمل لها ابديت في نفس اللحظه موجوده قدامك في الليسته بتاعتك. والفيديو الخامس والاخير هنتكلم فيه عن الاستورج والفايل ابلودز، ازاي نجيب فايل من عندنا من الابلكيشن ونبدا ان احنا نخزنه في السوبر بيز، وبعد كده نبدا نعمل له ريتريف او نعمل له ريد في الابلكيشن مره كمان. طيب قبل ما نبدا ونتكلم عن السيت اب بتاع السوبر بيز لازم نعرف الاول ايه هي السوبر بيز او ايه الفرق ما بينها وما بين الفاير بيز، او ليه انا عملت بلاي ليست دلوقتي بالذات ما عملتهاش قبل كده عن السوبر بيز. تمام. مؤخرا الشباب كلها اتفاجئت قال لك اوبا الفاير بيز بقى بفلوس ولازم تدفع فلوس عشان تستخدم الفاير بيز. هو مبدئيا الفاير بيز ما بقاش بفلوس، هو اوريدي كان بفلوس بس كان بيدي لك ليميت فري تستخدمه. يعني مثلا لو بنتكلم على الاستورج في الفاير بيز فهي كانت مجانيه، كان بيديك 5 جيجا بايت ليميت بعد يعني تستخدمهم الاول، وبعد ما تستخدم ال 5 جيجا بتوعك يبدا ان هو يحاسبك بقى بفلوس بعد كده. اللي اختلف ان هو بقى بيطلب البيلينج اكونت او البيلينج انفورميشنز بتاعتك قبل ما تبدا تستخدم اي خدمه من خدمات الفاير بيز اللي هم الاستورج وما الى ذلك. يعني لسه الفاير ستور شغاله زي ما هي، لسه النوتيفيكيشنز شغاله زي ما هي. فما علينا، في ناس برضو بتقابلها مشاكل في موضوع البيلينج اكونت وما بتعرفش تعدل الموضوع، فبالنسبه لها الفاير بيز بقى اوبشن مش عملي نوعا ما، فظهرت السوبر بيز بقوه ان هي تبقى بديل الفاير بيز نوعا ما، وتقريبا زي ما احنا شايفين بتقدم نفس الخدمات اللي بتقدمها فاير بيز نوعا ما مع الفارق طبعا. بس ده كل اللي محتاجين نعرفه عن السوبر بيز. طبعا هي نو سيكوال داتابيز زيها زي الفاير بيز. طيب ايه هو النو سيكوال؟ ان انت بالاخر ما بتكتبش كود بايديك عشان تعمل الباك اند. الباك اند بتاعك هو زي ستراكشر بتقعد تاسس وتبني وتعمل الكلام ده كله، انت ما بتعملش اي حاجه، انت اللهم الا تتعامل مع جرافيكس او يعني قدامك شويه كولمز تبدا ان انت تعمل كريت للكولم، تبدا ان انت تعمل الروز بتاعتك، وتبدا ان انت بتاسس كل الكلام ده من غير ما تكتب كود. هو ده نو سيكوال بالنسبه لنا. فخلينا نبدا على طول ونبدا ان احنا نعمل انستوليشن للسوبر بيز. فلو جينا على البراوزر بتاعنا وبدانا نكتب سوبابيز دوت كوم هتلاقي ان هو دخلك على الويلكم سكرين او الهوم سكرين بتاعه السوبر بيز. احنا مش محتاجين كل الكلام ده كله، محتاجين ان احنا نبدا ندوس ستارت يور بروجكت. هنبدا ان احنا نعمل الاول الستيب بتاعه الكرييشن بتاعه بروجكت جديد على سوبر بيز. طبعا انا عامل لوجن اوريدي بالاكونت بتاعي، انت لو مش عامل في المرحله دي هيقول لك خش اعمل لوجن، تخش باكونت جوجل او بجيت هاب عادي ما فيش اي مشكله. هتبدا ان انت تكريت اورجانيزيشن، ده يعني زي البوست مان تيم مثلا، مش تفرق اي حاجه تسميه اي حاجه واعمل كرييت. طبعا بتختار البلان بتاعتك، احنا هنختار البلان الفري طبعا زيه زي الفاير بيز. يعني الفاير بيز برضو كان في الاول ان هو بيفضل فري لحد ليميت معين، بعد كده بيقول لك عايزين فلوس معينه. آه بعد كده بيقول لك ابدا ان انت اعمل باسورد، فنبدا ان احنا نكريت باسورد للداتابيز بتاعتنا وهنعمل كرييت للبروجكت. طبعا برضو بتختار المكان بتاعها زيها زي الفاير بيز بالظبط.
فمش محتاجين اي حاجة تاني. احنا دلوقتي عملنا البروجكت بتاعنا، فهو دلوقتي هتلاقي ان هو مدي لك البروجكت اي بي اي كيز، مدي لك حاجه اسمها الانون او public اي بي اي كي، تمام. وهتلاقي ان هو مدي لك اليو ار ال بتاعنا، دول اللي احنا هنحتاجهم، محتاجين اليو ار ال بتاعنا ومحتاجين الانون، تمام. هنشوف احنا هنحتاجهم في ايه بعد كده. اوكي طيب خلينا نكمل. لو جينا كتبنا سوبا بيز فلاتر، هنبدأ إن إحنا نجيب الباكج بتاعتنا. هتلاقي إن هي اسمها سوبر بيز أندرسكور فلاتر. الفيرجن الموجودة حاليا 2.9.0 وعليها 805 لايكس. هنبدأ إن إحنا ناخدها كوبي، وبعد ما خدناها كوبي هنيجي نكريت فلاتر بروجكت جديد. طيب كده عملنا فلاتر بروجكت جديد. هنيجي في الباب سبيك دوت يامل وننزل في الديبندنسيز ونبدأ إن إحنا نضيف السوبر بيز فلاتر، وهنعمل باب جيت. وبعد ما عملنا الباب جيت ممكن نيجي هنا نعمل فايل جديد نسميه سوبا بيز هيلبر او مانجر، ايا كان انت بتحب تسميه ايه، دوت دارت في الاخر. وهنعمل كلاس اسمه سوبا بيز هيلبر. وجوه السوبر بيز هيلبر هنبدا ان احنا نعمل مرحله الانيشاليزيشن. عارف انت لما كنا بنيجي في المين وبنعمل widgets flutter binding دوت ensure initialize، بعد كده بنعمل firebase دوت instance دوت initialize وبنبدا نعمل initialization للfirebase project بتاعنا هنا. نفس الكلام ممكن نعملها هنا على طول في المين، بس عشان تبقى الدنيا منظمه والدنيا ما توسعش منك. بعد كده هنبدا بقى ان احنا نعمل ايه، هنعمل function future of void اسمها init، وهتبقى async. هنبدا نعمل فيها بقى السوبا بيز دوت initialize، ومحتاجين ان احنا نعمل الامبورت بتاعتنا. اعتقد ان انا كاتب السوبا بيز غلط، مش عارف، لا طبعا. طيب خلينا نجيب الامبورت بتاعنا. لو رحنا على السوبا بيز وخدنا الامبورت بتاعنا، طيب خلينا نعمل باب جيت مرة كمان. هو ضارب ايرور هناك. ماشي، هو ضارب ايرور عشان الباكج والفيرجنز. ممكن ان احنا نشيل الفيرجنز خالص، وهو بيبدأ اوتوماتيك ان هو يجيب الفيرجن المناسبة للبروجكت بتاعنا. طبعا كل واحد والفيرجنز بتاعته، سواء الجافا والجريدل والكلام ده كله، فما فيش اي مشكلة. ممكن لو جينا هو خلاص قرا الامبورت بتاعتنا، لو جينا عملنا دوت initialize هتلاقي ان هو بياخد مننا حاجتين، حاجة اسمها اليو ار ال وحاجة اسمها الانون كي. لو تفتكر الكلام ده كنا جايبينه في الداشبورد بتاعتنا. فلو جينا في الداشبورد او project settings، مش في البروجكت settings، من بره كانت موجودة من تحت، تمام. اول حاجة البروجكت يو ار ال، هنبدأ ان احنا ناخد اليو ار ال زي ما هو ونبدأ ان احنا نعمل له paste هنا. وتاني حاجة هي ال API key الأنون، بالظبط ده اللي احنا محتاجينه، ده الأنون. وتروح مديله الأنون بتاعنا. وبعد كده لو جيت في المين بعد يعني خلي الأول المين تبقى async عشان احنا هنعمل await على الفانكشن بتاعت الانيشاليزيشن. وهنيجي بعد الويدجتس flutter binding هنعمل await supabase helper dot init. ولو جيت على الانت طبعا هي مش static، فاحنا مش عارفين نعمل لها access، فممكن بكل بساطة نعمل static هنا.
ونعرف نعمل لها كول في المين فانكشن بتاعتنا. كده احنا بكل بساطة عملنا كونكشن ما بين السوبر بيز بتاعتنا والفلاتر بروجكت بتاعنا. دلوقتي احنا جاهزين ان احنا نبدأ في الفيديو اللي جاي، اللي هو هنتكلم فيه عن الاوثنتيكيشن، ازاي نعمل ساين اب وازاي نعمل اللوجن. بس كده ده فيديو النهارده، والسلام عليكم.